أطوارا وجعلهم في شبابهم أكثر قوة وازدهارا، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الحضور، إن الشباب في كل أمة هم عماد مجدها وأساس نهضتها ودرة تاجها ومعقد آمالها، وبقوتهم تقوى وبضعفهم تضعف وبسواعدهم تبني مجدها، وعلى أيديهم تحقق آمالها وبهم تزهر مستقبلها. وإذا أراد الله بأمة خيرا هيا لها من شبابها عناصر عاملين مخلصين وفتيانا مؤمنين صالحين يقومون بمسؤولياتهم ويؤدون واجباتهم في صبر وتحمل، ويؤثرون مصلحة الوطن والأمة على مصالحها الشخصية. ولقد قامت دعوة الإسلام في صدر تاريخ هذه الأمة على أيدي الشباب القوية الفتية، فما كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا شبابا لا يعرفون الأحزان والمآسي، ولا تزعزعهم الرياح العواصف، ولا تعصف بهم البروق القواصف. كانوا سباقين إلى كل خير وفضيلة، مبتعدين عن كل شر ورذيلة، لا يستعبدهم الدرهم والدينار، يعلمون حق الله فيؤدونه ويعرفون حد الله فيلتزمونه. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم، فغدوا قادة الأمم ومصابيح الظلم بعد أن كانوا رعاة الغنم وعالة على غيرهم من الأمم. أيها الإخوة الحضور، هكذا كان شبابنا الأولون، فنالوا إعجابا وإكبارا، ولكن إذا أجلنا الطرف في شبابنا في عصرنا الراهن وجدنا ما يعصر قلوبنا ألما ويجعل عيوننا تذرف بعد الدموع دما. فإن شباب اليوم قد انكبوا على الملهيات واستخفوا بالواجبات واستهانوا بالقيم والأخلاق واهتموا بالمادة اهتماما زائدا، ونسوا الآخرة وفقدوا الثقة بالنفس وأحبوا الكسل والدعة والبطالة، وكرهوا العلم والعلماء وألبسوا المنكر ثوب المعروف، وطعنوا في عضارة الأسلاف، ورموا الدين الإسلامي وأهله بالرجعية والتحجر والجمود والتخلف. فيا شباب الإسلام، انهضوا وقوموا واقرأوا القرآن وطالعوا سيرة نبيكم العظيم، وأمعنوا النظر في القصص القرآنية تساعدكم على إيقاظ هممكم وشحذ عزائمكم. فهذا إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام، وهو فتى يكافح الباطل والشرك والمجتمع كله من أجل إحقاق الحق وإبطال الباطل، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم، قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. وهذا سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام، وهو فتى في ذيعان الشباب، وقد تهيأت له امرأة العزيز ومكنته من نفسها، فقابلها بالإيمان الراسخ والبرهان الساطع. قال معاذ الله إنه ربي أحسن
وهذا هو الفتى الذي آثر حياة السجن والهوان على ارتكاب محارم الله تعالى، وفضل الحياة فيه بدلا من الحياة في الترف. قال: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم من الشباب، وكانوا خير شباب بزغ عليهم فجر الزمن، بل هم قدر الله الغالب الذين غير الله بهم العالم وكتب بهم للإنسانية ميلادا جديدا. ولقد كانوا يمثلون للحياة عافيتها، وللدنيا شمسها، وللبشرية سعادتها وأمنها. قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. فالإسلام يدعوكم أيها الشباب أن تكونوا أقوياء في أبدانكم، وأقوياء في أخلاقكم، وأقوياء في عقولكم، وأقوياء في إدارة الخير والبناء. وليست القوة كلمة تقال أو نداء يوجه، وإنما عمل وتدريب وسعي يشق على النفس أول الأمر، ثم يكون بعد ذلك حياة وتضحية وإيثار وعطاء. فعليكم أن تسترشدوا بمن قبلكم من سبقكم في ميدان الحياة، وتستفيدوا من تجاربهم، وتعتبروا بماضيهم، وتجمعوا بين حكمة الشيوخ وحماسة الشباب، وتتوجهوا إلى تعالم القرآن، وتستلهموا الرشد واستقامة القصد من مدرسة الإسلام الرائدة. وفي ذلك يكمن سر نجاحكم وفلاحكم في الدنيا والآخرة. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.